الزهر داتو المعفونه، هكا يقولوا ناس زمان. قال لك بكري كان الزهر يتمشى حتى شافوه نساء وبداو يتجاراو عليه، كانوا يتخاطفوا شكون تديه لعندها. Alors الزهر بدا يجري مسكين ويجري ويسيي وين يتخبى، وين ما يروح يتخبى ما يلقاش بلاصة. الدار اللي يدخلها يلقاها نقية وتفحفح وما كاش بلاصة وين يتخبى فيها. زاد دخل لدار واحدة اخرى لقاها نقية bien organisée bien rangée tout، ما لقاش وين يتخبى فيها. عاود خرج وهكاك هكاك حتى نطح في دار المعفونه اللي كانت دارها مخلطه كامل وكانت كامل مكركبه، يعني كيما نقولوا الكركبه في كل بلاصة. Alors زهر لقى وين يتخبى وتخبى روحه بين هذوك الكركبه كامل. من هذاك النهار ولاو يقولوا الزهر داتو المعفونه. انا ما نامنش بالمقوله هذه بزاف، بصح عجبتني هذه القصة تاع زمان. وانتم مدوا لي رايكم في les commentaires، واش رايكم في هذه الحكاية؟